يا أخي في الله، قبل أن نعرف عن سفر الشيخ رضي الله تعالى عنه إلى بغداد، أود منك أن تذكر لنا ما الذي شجعه على السفر إلى بغداد المعلى. إن شاء الله. أبشر. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد في كتاب بهجة الأسرار حيث ذكر الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه: عندما كنت صغيرا في بلدنا فخرجت إلى السواد في يوم عرفة وتبعت بقر حرث، فالتفتت إلي بقرة وقالت لي: يا عبد القادر، ما لهذا خلقت ولا بهذا أمرت. فرجعت فزعا إلى دارنا وصعدت إلى سطح الدار فرأيت الناس واقفين بعرفات، فجئت إلى أمي وقلت لها: هبيني لله عز وجل وأذني لي بالمسير إلى بغداد أشتغل بالعلم وأزور الصالحين. فسألتني عن سبب ذلك فأخبرتها خبري، فبكت وقدمت إلي 80 دينارا ركنية خلفها أبي، فتركت لأخي 40 دينارا وخاطت في دلقي تحت إبطي 40 دينارا، وأذنت لي بالمسير وعاهدتني على الصدق في كل أحوالي، وخرجت مودعة لي وقالت: يا ولدي اذهب فقد خرجت عنك لله عز وجل، فهذا وجه لا أراه إلى يوم القيامة. ما شاء الله ما شاء الله. هذا كان تمهيده، أو هذا هو السبب الذي جعله يفكر إلى سفره إلى بغداد ولتحصيل أو لطلب العلم إلى بغداد. ما شاء الله، جزاك الله شكرا يا سيدي.